صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. فكم من رحمة حصلت وكم من ذلة فصلت وكم من نعمة وصلت بأهل البدر يا الله. وكم أغنيت ذا العمر وكم أوليت ذا الفقر وكم عافيت ذا الوزر بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. لقد ضاقت على القلب جميع الأرض مع رحبي فانجو من البلاء الصعب بأهل البدر يا الله. أتينا طالب الرفق وجل الخير والسعد فوسع منحة الأيدي بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. فلا تردد مع الخيبة بل اجعلنا على الطيبة أيا ذا العز والهيبة بأهل البدر يا الله. وإن تردد فمن نأتي بنيل جميع حاجاتي أيا جليل الملمات بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. على ياسين حبيب الله. على ياسين حبيب الله. على ياسين حبيب الله. صلاة الله
سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. فكم من رحمة حصلت وكم من ذلة فصلت وكم من نعمة وصلت بأهل البدر يا الله. وكم أغنيت ذا العمر وكم أوليت ذا الفقر وكم عافيت ذا الوزر بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. لقد ضاقت على القلب جميع الأرض مع رحبي فانجو من البلاء الصعب بأهل البدر يا الله. أتينا طالب الرفق وجل الخير والسعد فوسع منحة الأيدي بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. فلا تردد مع الخيبة بل اجعلنا على الطيبة أيا ذا العز والهيبة بأهل البدر يا الله. وإن تردد فمن نأتي بنيل جميع حاجاتي أيا جليل الملمات بأهل البدر